التلاميذ ديال البكالوريا مهنيه. المسالك المهنيه كامله عندهم جيومتري دون ليسباس بالنسبه للميكانيك، الكتريك، البناء والاشغال العموميه وشعبه الفلاحه. نكملوا لا جيومتري دون ليسباس. كيف سبق لي وقلت لكم في لا فيديو اللي قبل من هذا، غندخلوا في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو بلان. مزيان، دابا درنا لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دغوات، دابا دون بلان. دابا بلان عنده واحد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. مزيان، لو بلان كيكون معرف بثلاثه ديال الحوايج. دابا في لا دغوات انا غندير دغوات هي الاولى. دغوات اشنو كانت عنده؟ كانت عنده بوين او لو فيكتور ديريكتور. هذا شنو هو؟ دغوات. مزيان، دابا هنا لا بلان هذا اش عنده بوين و دو فيكتور ديريكتور. هذا بلان du plan. La représentation paramétrique du plan. مزيان، قرا معايا دابا الخاصيه اش قالت لك. soit A est un point et UV deux vecteurs non collinéaires. عرفنا نون كولينيير يعني داك الجوج مستقيمات راه ما متوازينش، لي ديتيرمينو اكستريم ما كيساويوش ليا زيرو. هذه نون كولينيير، ما عندنا ما نديرو بها، نساها. لو بلان عنده UV باسون باغ. دابا لو بلان باسون باغ A يعني دايز من A. النقطه الاولى فيريفي V U et V sont deux vecteurs directeurs. Et l'ensemble du point M مجموعة النقاط de l'espace tel que هذه هي اللي داير على الفيلم. اين فوا كتحط هذه كتجي كتلصق ليه هذه ديريكت. مي حنا ما غنلصقوش هذه، غنلصقوها بطريقة انا غنشرحها لك. يعني هذه كتساوي لي هذا، تحط هذه جي حط لي هذه. واضحة؟ مزيان. دابا شنو كدير هنا؟ اكس ايكغيك زد، هادو اكس ايكغيك زد يعني كتبقى ديما اكس ايكغيك زد ما كتعوضها بحتى شي حاجة. اكس ا ايكغيك ا زد ا شنو هي؟ هذه راه هي لو بوين ا، حنا غنوصلوا لها كيفاش؟ وهاد تي فوا اي شنو هي او؟ كتكون عندها الاحداثيات او، كتكون عندها هي الاحداثيات ديالها ا بي سي. يعني كنضرب تي في او يعني تي في ا تي في بي تي في سي، ا تي بي تي سي تي. والمتجهه في شنو هما الاحداثيات ديالها؟ ا بريم بي بريم سي بريم. يعني هاد تي بريم كنضربها في في، كنضربها في ا بريم بي بريم سي بريم، كنضربها صافي. انا غنشرح لك دابا هذه كيفاش غنوصلوا لهنا. ماشي شي حاجه، شي راه ساهل. كتجي كتقول ليه ا ام كتساوي لي تي في المتجهه اي زائد تي بريم في المتجهه في تيل كو تي بريم كتنتمي لار مجال ار او كاري، يعني تي كتنتمي لار و تي بريم كتنتمي لار، درنا ار 2. متفقين؟ مزيان. دابا هذه كتكتب ديما ها هي تي و تي بريم كتنتمي لار. كون كانت غير تي كتنتمي لار ار او كاري، كون كانت تي بريم كتشامل ار، ولكن تي و تي بريم كتشامل ار او كاري. شنو هي المعنى ديال هذه؟ هذه راه كدير بحال هكا، يعني ا ام كتجي بحال هكا وكدير عاوتاني اكس ايكغيك زد كاينه ايكال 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 ايكال. هذه تي في او. شنو هي او؟ ا بي سي يعني تي كضربها في ا، هنا نضرب ا هنايا نحيد هذه، بي مضروبه في ا والسي مضروبه في تي، كاملين كنضربهم في تي. مال هذا؟ ترجل معنا صافي خدام مرجل معنا هذا. مزيان. زائد تي بريم في. شنو هي الاحداثيات ديال في؟ ا بريم بي بريم سي بريم، يعني تي يعني ا في تي بريم ا بريم في تي بريم زائد بي بريم في تي بريم زائد سي بريم في تي بريم. وهنا ناقص ناقص ناقص. هذه متجهه ديما الاحداثيات ديال ام ناقص ا، الاحداثيات ديال النقطه الثانيه ناقص النقطه الاولى. اكس ايكغيك زد. شنو هي هذه ديال ا؟ غتجيب هاد الاحداثيات غتجيبهم ليه غتلقاها خرجت بحال هكا اكس ايكغيك زد ايكال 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 اكس ا ايكغيك ا زد ا ملي غيجيو ليه غيوليو بليس اكس ا ايكغيك ا زد ا بلس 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 ا تي بي تي سي تي بلس سي بريم تي بريم بلس بي بريم تي بريم بلس ا بريم تي بريم. يعني هذه راه هي هذه. انت حاجه وحده اللي خاصك تجبد ليا دو فيكتور ديريكتور يعطيهم لك دو فيكتور ديريكتور ياك او بوين صافي. كتحط لي هذه قبل ما تحط هذه تحط لي هذه الجمله ا ام ايكال تي اي بلس تي بريم في. جي هذه حطها لصق هذه ديريكت، ولا جيب لهم هذه عجبك جيب لهم هذه لا كذلك اللي عجبك. نبداو بمثال. اون كونسيدير لو بوين
A, les points A, B, C, D donnent une représentation. La RP, l'abréviation d'IALA, ça veut dire la représentation paramétrique du plan. La représentation paramétrique du plan ABC. D'abord ABC, شنو هما les vecteurs directeurs؟ ما تلفش ليا هنا، تبع معايا مزيان الله يرضي عليك. حنا درنا هذا الشيء في دغوات وفهمناه مزيان. دابا في لا كيسيون ناخذ لي بوين، ندور الورقه حيت ما يقدنيش هنا، وناخذ لي بوين. ها عندي شحال؟ 2 1 0. بي عندي 5 0 وموان 2. سي عندي الاحداثيات ديالها ناقص 2 و2 و4، ودي الاحداثيات ديالها 1 2 3 باقي مشى ل7. المهم نسيت، سمحوا لي. هنا قال لك لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو بلان ا بي سي. ما تقولش لي ما عندكش المتجهه، راه كاينين ا بي وكاينه ا سي وكاينه بي سي وكاينه سي ا، وترى شحال من متجهه كاين هنا راه بزاف. غتقول لي شوف قلنا ا ياك، شنو هو الاحداثيات ديالها؟ 2 1 0 ابارتيان لو بلان ا بي سي. ها هي نقطه تنتمي، وعندنا دو فيكتور. شنو سي ا و سي بي. سيد علاش اختاريتي سي ا و سي بي؟ واختار اللي عجبك. ا بي سي ا سي بي ا سي. كيفاش؟ شنو هي سي ا؟ يعني ا ناقص سي. ديما موالفين نتوما ا سي، درت انا سي ا ماشي مشكل. ا ناقص سي، شنو هي ا ناقص سي؟ يعني 2 ناقص 1 هي 3، 1 ناقص 2 هي ناقص 1، و0 ناقص 4 ناقص 4. غنجي سي بي، شنو هي السي؟ بي يعني بي ناقص سي. ها بي 5 ناقص 1 هي 6، ها 0 ناقص 2 هي ناقص 2، وناقص 2 ناقص 4 هي ناقص 6. حطيتي هذه بطريقه تجي غتقول ليه ا ام ايكالا تي فوا المتجهه سي ا بلس تي بريم في المتجهه سي بي تي، و تي بريم تنتمي الى ار او كاري. راه هادشي اللي كنا كنديرو. هاي كتحط هادي وكتجي كتلصق ليه هادي ديريكت. بغيتي تلصق ليه هادي، بغيتي شوف الخدمه ديالها هي تحط ليه هادي، تحط هادي وتزيد هادي، تبوزق عليه شويه. قول لي راه غندي هادي هنا، نجيب هادي هنا، اللعيبات السكيتات العيبيبات صافي. جيب اخويا دير ليها هادي بحال هكا، ولا ما تقول لي خويا حك لي النيفي خويا. راه كنسى راسي بعض المرات، انا ما تديوش عليا. هذا دابا بدا كيلاشي، بدا تيلاشي. هادي ناقص هادي، ناقص ناقص ناقص. شنو هي الاحداثيات ديال اكس ا؟ راه اكس ا شحال؟ نجيبها ديريكت. 2 يكغيك ا 1 زائد ا 0 كتساوي تي فوا سي بي. يعني تي في سي بي تي هنا 3 تي في سي ا قلت لك سي بي يعني ناقص تي في سي ا. ها هي سي ا عاوتاني ناقص 4 تي عاوتاني ضربت. ها انت شوف دابا هذه حطيتها هنا، هذه تي غنضربها في سي ا ونقص لها هنايا تي بريم في سي بي. ها هي تي بريم غنضربها في تي بريم في 6، هاي زائد 6 تي بريم عاوتاني في سي بي غنضربها هنا ناقص 2 تي بريم عاوتاني غتضرب هنا ناقص 6 تي بريم، وكتجي كتحط ليه بحال هكا. متفقين؟ تيبان هنايا اكس يكغيك زد ايكال. جيب هذيك اللي هي 2 زائد 3 تي زائد 6 تي بريم، دير ديك اللي هي 1 ناقص 6. راه فاك ما نجيب لكم ضرب طيح نجيب لكم هذه دغيا، حيد هذه جيب هذه. ولكن كاينين شي مصححين اللهم هاكا خويا هذه ها كيفاش خدمت هذه كتساوي هذه زائد هذه، جبت هذا الشيء لهنايا صافي. وغتبقى هذه ناقص 4 تي ناقص 6 تي بريم. كتبان لي هنا واضحه الامور. متفقين؟ ودابا شوف معايا هنا قال لك اسمع مونطري كو دي ما كينتميش ليا ل بي سي، نفس البلان اللي كنا درنا في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو بلان. اشنو غتشد دي عندها اكس و يكغيك و زد، غتعوضها هنا وهنا وهنا، وغتلقى هذاك الشيء كيخالف، ما غتلقاش هو هذاك. غتقلب ليا على تي وغتمشي تقلب على تعوضها في تي بريم وغتجبدها غتبع معايا مزيان. دابا في لا كيسيون 2 اشنو قال لي في لا كيسيون 2؟
قال لك مونطخي كو هذيك سميتو واش كتنتمي ولا ما كتنتمي، وراه قال لك ما كتنتميش. هاهي montrer que le point D n'appartient pas au plan ABC. C'est-à-dire غتشد هاد لي كوردوني ديال دي اكس و ايكغيك و زد ديال دي غتعوضهم فاش ا بي سي ليكواسيون كارتيزيان ديال لو بلان. ها انت غدير بحال هكا ا بي سي ياك دي ابارتيان وغدير اكس ايكغيك زد ايكال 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 هادي دي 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 غتحط لي هادي جوج واحد ناقص 4 تي ناقص 6 تي بريم ناقص تي ناقص جوج تي بريم زائد 3 تي زائد 6 تي بريم. متفقين متفقين؟ شنو هما لي كوردوني ديال اكس ايكغيك و زد؟ واحد جوج 3 باك نمشي للسباتة مزيان. ها واحد ها جوج ها 3 ايكال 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 جوج بليس 3 تي زائد 6 تي بريم واحد ناقص تي ناقص جوج تي بريم ناقص 4 راه غير كنكتب تي ناقص 6 تي بريم راه ما درتش والو جوسكا مانتنو ما درنا والو. مزيان دابا غتحسب مع راسك غتشوف شي حاجه ما كتساويش شي حاجه غتجبد لي تي و تي بريم وغتعوض وغتلقى داكشي امبوستحيل امبوسيبل صافي دير راه ديما تتنتاميش. مزيان مزيان توتو بيني جيب حسب مع راسك. غتجيب هادي هنايا واحد ناقص جوج شحال ناقص واحد صافي موان زان ايكال 3 بلس 6 تي بريم. مزيان هنا جيب لي هادي هنايا جوج ناقص واحد شحال واحد كتساوي ليا ناقص تي ناقص جوج تي بريم وهنا 3 كتساوي ليا ناقص 4 تي ناقص 6 تي بريم. جوسكا مانتنو سا مارش. دابا هنا خلي لي هاد السطر الاول خليه ناقص واحد كتساوي 3 تي زائد 6 تي بريم. دابا جبد لي تي تي تساوي بحال تي جبتها لهنا وواحد ديتو ليه غتبقى لي تما شناهي ناقص جوج. هنا عندي ناقص ولا زائد؟ هنا عندي ناقص هنا عندي ناقص هي هذيك تأكدوا ناقص صافي هي هذيك ناقص ناقص جوج تي بريم وهاد واحد اللي مشى لهيه غيولي ناقص واحد. هنا 3 ناقص 4 تي ناقص 6 تي بريم. هادي راه بوحدها معقوفه ديالو هادي معقوفه ديال هاد السطر وهاد السطر هاد السطر جبت تي هنا وديت واحد ليه ولات ناقص واحد هاد السطر وهاد السطر انا غنكبر عاوتاني نكتبها. هنا تي جبدنا تي واش لي هاد تي اللي جبتي دابا هنايا رجع عوضها هنايا. ها انت ناقص واحد كتساوي 3 مضروبه في ناقص جوج شحال غنضربو داكشي في السما ناقص 6 تي صافي. مول الحانوت كيعرف يحسب هنا ولكن نضرب طيح. ها انت 3 تي بحال ديال تي عوض بهادي 3 في ناقص جوج هي ناقص 6 تي بريم و3 في ناقص واحد هي ناقص 3 زائد هذيك 6 تي بريم. متفقين هنايا متفقين؟ هنا غتبقى تي كتساوي ليا ناقص جوج تي بريم ناقص واحد ولهيه 3 كتساوي ليا ناقص 4 تي ناقص 6 تي بريم. غتمشي ليا هادي مع هادي ودابا شوف معايا غتمشي ليا ناقص مع ناقص واحد كتساوي 3 راه امبوسيحيل راه ميمكنش صافي غير عطاتك عدد ما كيساويش عدد تي ناقص جوج تي بريم ناقص واحد وتما 3 بغيتي تعوض عاوتاني هنايا بالتي غتعوض هاد ناقص 4 ناقص 4 غتضرب هنا ناقص 4 في حيتاش ها انت تي هاد تي غتحيدها غتعوضها بهادي كامله صافي. هاي ناقص 4 في ناقص 8 ناقص جوج هي 8 وناقص 8 تي بريم وناقص 4 في ناقص واحد هي شحال هي 4 ناقص هاد 6 تي بريم. غتجي عاوتاني هنايا واحد كتساوي 3 عرفتك ما تحبس من هنا صافي تحبس تي ناقص جوج تي بريم ناقص واحد هنا 6 تي بريم ناقص
تي بريم. هنا 4 غتجي لهنايا، 3 ناقص 4 صافي موان زان، حيت 4 جات لهنايا. هنا 8 تي بريم ناقص 7 تي بريم، راه هي 2 تي بريم. إذا هاد تي بريم شحال غتساوي ليا تي بريم؟ هاد 2 قسمها ناقص 1 على 2، هانت حسبتيها غتجي 1 كتساوي ليا 3. هاد تي بريم عوضها ليا هنايا، تي كتساوي ليا تي بريم عوضها هنا ناقص 2 ناقص 2 مضروبة في ناقص 1 على 2 صافي 1 ناقص 2 مضروبة في ناقص 1 على 2 صافي 1 موان زان. غتجي تي كتساوي ليا 0 و تي بريم كتساوي ليا ناقص 1 على 2 و1 كيساوي 3. هادشي راه كيبان ليا اي لوجيك. غير تي بريم مزيان، تي بريم كتساوي واحد العدد مزيان، تي كتساوي، ولكن 1 كيساوي 3 امبوستاحيل. الوغ دي n'appartient pas à le plan ABC. متفقين هنا؟ متفقين. نكملوا لا كيسيون. La question 4, la question 3. La question 3 قال لك donne une représentation paramétrique du plan P passant par D. اسمع، passant par D et parallèle مع من؟ مع ABC. دابا هو دايز من لو بوين دي ياك وباراليل مع ABC. حنا غنجيبوها ديريكت. اون نخرج انا هنايا اون دي passons par P, passons par هنا P le plan P أو le plan P passons par D. هذه الأولى. الحاجة الثانية ياك عندنا هاد لو بلون بي مالو باراليل ا بي سي، يعني بلون باراليل مع البلون، يعني اللي غتوجه ليا بحال كتقول لي دابا انت جوج الورقات. انا غناخذ جوج الورقات، غناخذ مثلا جوج الورقات بحال هكا ياك، هاد الورقه مع هاد الورقه، هاد لو بلون باراليل مع هاد لو بلون. دابا هاد لو بلون اللي غتوجهوا ليا واحد جوج المتجهات راه هو اللي غتوجه ليا هاد، سي لا ميم شوز. اون ها انت شوف معايا في التمرين اش قال لك لو بلون ا بي سي. اش قلنا ليه؟ سي ا و سي بي هادو هما لي فيكتور ديريكتور اللي كيوجهوا ليا لو بلون ا بي سي. اذا هاد جوج راه هما اللي غيوجهوا ليا لو بلون بي. واضحه مزيان؟ المعنى ديال هاد الكتابه تقول ليه ايكيفالون دو كوا باش ما تخلطش لكم القضيه. صافي تخرج ايكيفالون دو كوا. هادي انا عندي لو بلون ا بي سي، لو بلون ا بي سي ها نكتب هنا لو بلون ا بي سي ياك راه بين قوسين عنده بوين ديالو، كيكون عنده بوين دو فيكتور ديريكتور. لو بوين ديالو مثلا هي ا وحنا لو بلون دي لي فيكتور ديريكتور سي ا سي بي. هنا سي ا سي بي متفقين. دابا انا هنا غتقول ليه لو بلون بي. شنو هو لو بلون بي؟ غتقول ليه بين قوسين ايكالا بي غتحل القوس. شنو هي النقطه اللي كينتمي ليها؟ راه قلنا هي دي، راه ديما بوين او دو فيكتور. ها هي بوين دو فيكتور، بوين راه قلنا باسون بار دي عرفناها. وشنو هما لي فيكتور ديال بي؟ راه هو باراليل مع دي. اذا لي فيكتور ديريكتور ديال هادو راه هما لي فيكتور ديريكتور ديال بلون بي. اذا سي ا سي بي، ها هو سي ا سي بي. وملي سي ا سي بي غنجي ديريكت وغندير لا ريبريزونطاسيون بارامتريك اكس y زد ايكال ايكال ايكال. وملي درت ايكال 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 غادي نجي غنحط اكس y زد ديال من ديال النقطه. شنو هي النقطه هنا؟ هي دي. وشنو هي دي الاحداثيات ديالها؟ واحد جوج ثلاثه. غندير واحد وجوج وثلاثه مزيان. ا بي سي الفيكتور ديريكتور ديال من؟ ديال سي ا. شنو هو سي ا؟ 3 ناقص 1. بحال شوف لا ريبريزونطاسيون بارامتريك راه هي نفسها. فين هي؟ راه هي نفسها، راه غيتبدلوا ليا غير هادو. اما ديك ديال تي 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 بريم تي بريم غيبقاو هما. هادشي هي سي ا سي بي. 3 ناقص 1 ناقص 4. هاي 3 ناقص 1 ناقص 4 غنضربها في تي، غنضربها في تي، غنضربها في تي. والسا ناقص 2 ناقص سا تما غنضربو في تي بريم. سا ناقص 2 ناقص سا غنضربها في تي بريم تي بريم تي بريم افيك تي و تي بريم
مالهم كينتميو ليا الار او كاري. دونك بخلاصه ديال الخلاصه ان لو بلون خاصو 3 ديال الحوايج، اما هما خاصو بوين و دو فيكتور ديريكتور. هذوك لو بوين كيتحط هنا، والفيكتور ديريكتور الاول كنلصق ليه تي تي تي، الفيكتور ديريكتور الثاني كنلصق ليه تي بريم تي بريم تي بريم. ها نزت تي بريم هنا. نتمنى هادشي يكون واضح وباين. هذه هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو بلون. غندوز ليكواسيون كارتيزيان دو بلون. تشاو، نتلاقاو في الفيديو الجاي.